السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم متابعينا الكرام في كل مكان. من الدقيق اللي عملناه مع بعض هنعمل بقى الكيك بتاعنا، وهنشوف قد ايه هو هش وبيرتفع معانا، وهنعمل منه أحلى تورتاية. هنتفق ان أول حاجة نبدأ بيها هنجهز الصينية بتاعتنا، وهنسخن الفرن بتاعنا على درجة حرارة 160. دلوقتي الدقيق بتاعنا بعد ما جهزناه احنا محتاجين منه 500 جرام، فهنوزن كده على الميزان بتاعنا 500 جرام علشان نعمل الوصفة بتاعتنا. الكمية دي لصينية مقاس 20. هناخد كده من الدقيق في كيس او اي حاجة كده، انا استخدمت كيس مطبخ ووزنت 500 جرام. شايفين دول 500 جرام من الدقيق بتاعنا. ال 500 جرام دول هبقى محتاجة ليهم 6 وحدات بيض بدرجة حرارة المطبخ ونص كوباية من المية. هعمله معاملة الدقيق الاسبونج العادي. هجيب كده الدقيق اللي احنا وزناه مع بعض وهحطه في طبق العجن، وهضيف عليه مباشرة ال6 بيضات. طبعا البيض البلدي ما ينفعش في الوصفة دي علشان حجمه صغير، انا مستخدمة هنا بيض نباتي. وهضيف معاهم نص كوباية من المية. هخلطهم كده الاول علشان الدقيق ما يبهدلش الدنيا، وبعدين هشغل المضرب بتاعي على اعلى سرعة. في الحقيقة المضرب اللي معايا ده ما خلاش الكيك علشان يزيد حجمه ولونه يبقى افتح ياخد مني وقت كتير. الموتور بتاعه ما شاء الله قوي، فما خدش مني وقت. زي ما انتوا شايفين اهو الكيك بيزيد حجمه ولونه بيبقى افتح في كل مرة لغاية ما نوصل بيه باللون الكريمي ده. شايفين؟ هنقلبه بس كده علشان نتأكد ان كل الدقيق امتزج. ومعانا الصينية اللي احنا مجهزينها قبل ما نبدأ، هنصب فيها خليط الكيك بتاعنا، وهنخبط الصينية بتاعتنا خبطتين كده علشان نفرغ الهواء منها. ودلوقتي هناخد الصينية بتاعتنا ونحطها في الفرن اللي احنا قبل ما نبدأ سخناه مع بعض على درجة حرارة 160. هتاخد معانا من 35 دقيقة ل40 دقيقة بالظبط، وبعدين الكيك بتاعنا هيبقى جاهز معانا. وده كده الكيك بتاعنا طبعا بعد ما اختبرناه بعود خشبي وتأكدنا ان هو استوى. مش بنخرجه من الفرن مباشرة علشان ما يهبطش مننا. بنفتح باب الفرن بتاعنا ونسيب الصينية فيه لغاية ما تهدى شوية. ودلوقتي كده جبنا شبكة وقلبناها عليها علشان تبرد معانا علشان نقدر نزينها ونشتغل فيها. هنشيل ورق الزبدة هيطلع معانا بمنتهى السهولة. شايفين الكيك بتاعنا؟ بصوا ارتفاع الكيك بتاعنا في الصينية. انا حطيت الكيك تاني في الصينية علشان تشوفوا الارتفاع بتاعه. طبعا احنا هنسيب الكيك لغاية ما يبرد خالص، وبعدين نزينه ونشتغل فيه ونشوف بمنتهى البساطة ازاي هنعمل من الكيك ده تورتاية جميلة في البيت. استنوا بقى الجزء الثالث، وكده برضو الفيديو بتاعنا ليه تكملة. الفيديو الجاي ان شاء الله هيبقى التزيين للكيك، وفيديو الكيك كده خلص. ولو عجبك الفيديو هستنى انك تعملي شير ولايك للفيديو، ولو انتي مش مشتركة في قناتي دوسي على زر اشتراك وفعلي الجرس لو حابة يوصلك مننا كل جديد. كيك جميل جدا. ان شاء الله الفيديو الجاي نزينه مع بعض ونعمل منه تورتاية جميلة. وانتظروني في الفيديو الجاي، واترككم في رعاية الله وامنه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.